قربوا قربوا يا ضياف الله ويا موالين المدينة. ديروا الحلقة، زيروا الصفوف وخليوا الصداع ديال السوق والزحام موراكم. عطيو ودنيكم للحلايقي، حيت هادشي اللي غادي نعاود لكم اليوم ماشي خرافة ديال الجنون والسحور، لا، هذه حقيقة جدودنا الأولين. قصة عظيمة كانت مدفونة تحت الرملة والحجر ديال هاد الأرض المباركة. نرجعوا مجموعين في بحر الزمان، نساو عليا سلاطين مراكش ونساو الرومان ديال ويليلي وفراعنة الشرق. غنغوصوا في واحد الماضي بعيد بزاف، لدرجة حتى السما كانت كتبان في شكل آخر. حنا دابا رجعنا أكثر من 300 ألف عام اللور، في قلب المغرب الأقصى، في ديك المنطقة الجبلية اللي كنسميوها اليوم جبل إيغود، بين المدينة الحمراء والبحر الهايج. هنايا يا وليداتي، فوق هالتراب الأحمر، فين الإنسان أول هومو سابيان عرفوا التاريخ حل عينيه على هاد الدنيا. غمدوا عينيكم واحد شوية وتخيلوا معايا، واش حاسين بهذا الريح البارد؟ جبل إيغود ديك اليامات ما كانش جبل ناشف كتحرقوا الشمس بحال اليوم. في داك الزمان كانت الشتا كتصب الخير، المغرب كان بحال شي جنة كبيرة، صافانا خضرة كتموج عامرة بالضيات اللي كتلمع والوديان الفايضة والغابات الغارقة. في هاد الجنة ديال الخلا جدنا الأول أول هومو سابيان كان كيتمشى بظهر مقاد وشوفة قاطعة. وجهو كنت لقيتي معاه في شي غابة كان غيبان لك مألوف وعادي بحالنا، كانوا عنده نفس الحناك ديالنا ونفس الفك، شوفتو عامرة بالإنسانية. غير جمجومته اللي كانت مجبدة شوية اللور هزة واحد الدماغ كان كيطبخ بأفكار جديدة وحيل باش يعيش، ويمكن قاع أول الأحلام اللي حلمها بنادم. سمعوا مزيان هاد الهضرة، حيت العظمة ديال هاد المغاربة الأولين كاينة في العقل ديالهم المنير. ما كانوش غير حيوانات خايفة من صوت الرعد، كانوا حرايفية كبار ومعلمين ديال بصح في النقش على الحجر. تقنية لوفالوا بواحد الصبر ما كيساليش وخفاد اليد اللي نسيناها اليوم، كانوا كيضربوا حجر الصوان، كانوا كينحتوا ويوجدوا القلب ديال الحجرة باش يطيروا منها بضربة واحدة شقفات ماضيين بحال الزيزوار. هاد الشفرات يا خوتي كانوا هما المعجزة ديال داك الزمان، التخطيط والتنظيم. هاد الصوان الحر ما كانش حدا رخليهم، كان خاصهم يسافروا عشرات الكيلومترات للجنوب باش يلقاوه ولا يتبادلوه مع قبيله اخرى. هاد الشيء كيعني باللي جدودنا كانوا كيخططوا وكينظموا راسهم وحافظين الجغرافيا ديال المملكه الكبيره ديالهم على صباع يديهم الحرشه. حياتهم كانت بحال شي شطحه ديما مع الطبيعه، صياده كبيره وبطوليه. رجال ونساء ديال جبل إيغود كانوا عايشين في مجموعات متضامنه وكيتبعوا القطعان الكبيره، كانوا كيصيدوا الغزاله الزوينه اللي لحمها رطب كان هو العشاء ديالهم المفضل. ولكن شجاعتهم خلاتهم يواجهوا وحوش كبر، الحمار الوحشي القديم كركدون قداش والنموره اللي كانوا كيدوروا في ديك الارض، كانوا هما سياد هاد السافانا. ولكن سمعوا اش كاين من بعد، حيت مورا الروينه ديال الصياده كيجي الوقت المقدس، ملي كيطيح الليل وكيكحاز الظلام والوحوش كتبدا الدور. جدنا ما كانش كيتكمش بالخوف، لا، كان كيجي بالنور، كان قاد على العافيه ومطوعها، دايرين بالعافيه اللي كتطقطق اللي الرماد ديالها والصوان المحروق لقاوهم العلماء ديالنا ديال الاثار بشويه بشويه. كانت القبيله كامله كتجمع، كانوا بيطيبوا اللحم باش يولي فيه الجهد، كيبعدوا السبوعه والوحوش، كيتقاسموا الدفن اللي كيعطي الحياه. تماك في داك الضوء الخفيف ديال اول عافيه تشعلوا في المغرب فين تنحنات الانسانيه ديالنا، تماك فين يمكن تعاودوا اول خرايف بلا هضره، غير بالحركات والضحك والشوفات اللي كانت كتلمح في داك الليل المضوي بالنجوم. كانوا كيعسوا على بعضياتهم، كيبكيو على ميتهم وكيفرحوا بالحياه. سبحان اللي صور هذا الكون، هادشي العجيب اللي تكتشف واللي خرجوا باحترافيه باحثين مغاربه وبرانيين. قلب كاع داكشي اللي كان العالم كيحسب لي عارفه، المهد ديال البشريه ماشي محصور في شي قنت بعيد في شرق افريقيا. القصه ديال السلاله ديالنا بحال شي شجره كبيره اللي العرق ديالها القديم كاع والصافي واللي ثابت بالعلم حتى اليومنا هذا، مغروس هنا نيت في تراب المغرب. ايوا يا السامعين الكرام، ملي تمشاو في دروب الاطلس ولا في سهول الحوز ولا في الزحام ديال هاد الساحه، تمشاو بالهمه والشان. الغبره اللي تحت صندالتكم راها هازه النسمه ديال جدودكم الاولين كاع، اوائل الهومو سابيان فوق الارض. الله يرحمهم ويحفظ ذكرهم، ويا ربي تبقى القصه الطويله ديال شعبنا ديما كتعاود.